هنرتفع للسطر ال17 3 سلسلة. العمود اللي بعدها هنعمل فوقيه عمود، العمود الاخير هنعمل فوقيه 2 عمود. يبقى انا ارتفعت سلاسل ارتفاع فوق سلاسل الارتفاع وجنبها عمودين. عملت في العمود الاول بعدها عمود، والعمود التاني عملت 2 عمود. هنعمل 5 سلسلة 3 4 5 وننزل في ال3 سلاسل دول، فراغ ال3 سلاسل اللي بين غرزة الحشو الاولى والتانية هنعمل غرزة حشو، وبعدين 3 سلسلة وننزل في الفراغ اللي بعده بغرزة حشو، 3 سلسلة نعمل غرزة حشو، 3 سلسلة وفي الفراغ نعمل غرزة حشو، 3 سلسلة وفي الفراغ غرزة حشو، 3 سلسلة في الفراغ غرزة حشو، 3 سلسلة في الفراغ غرزة حشو، 3 سلسلة في الفراغ غرزة حشو. بالشكل ده احنا كده بنعمل اناناسية. وبعدين 5 سلسلة، النظام اللي احنا هنمشي عليه. دول 5 عواميد. العمود الاول هعمل فوقيه 2، والعمود الاخير هعمل فوقيه 2، والعمود رقم 2 و3 و4 كل عمود فوقيه عمود. يبقى انا عملت تزايد في اول عمود وفي اخر عمود. اول عمود فوقيه 2 عمود، وبعد كده عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، وبعد كده تزايد في العمود الاخير هعمل 2 عمود بالشكل ده. ده اللي هنكرره طول السطر. 5 سلسلة 2 3 4 5 وننزل في الفراغ الاولاني بغرزة حشو ونكمل بالشكل ده. 3 سلاسل وفي الفراغ غرزة حشو، 3 سلاسل وفي الفراغ غرزة حشو لحد ما نخلص الفراغات كلها. اخر واحدة هي هتبقى هنا غرزة حشو. بعد كده 5 سلسلة، هنيجي في اول عمود هنعمل 2 عمود، بعدين العمود رقم 2 فوقيه عمود، العمود رقم 3 فوقيه عمود، العمود رقم 4 فوقيه عمود، العمود رقم 5 فوقيه 2 عمود. ونكمل بالشكل ده ونشوف هنقفل السطر ال17 ازاي ونبتدي ال18 ان شاء الله. وصلنا لنهاية السطر ال17. اخر غرزة حشو هعمل 5 سلسلة 2 3 4 5. هنا المجموعة دي اللي هي كانت 5 عملنا تزايد في اول عمود وفي اخر عمود بقوا 7 2 4 6 7. او انا كمان نسيت 2 3 4 5 6 7، لا 7 عواميد. هنا واحنا بنرتفع عملنا ارتفاع 3 سلسلة بمسافة عمود وبعدين 3 اهم، يبقوا كده 4 ناقص 3. هنعمل فوق اول عمود هنا 2، وبعدين فوق العمود ده عمود، وبعدين هنقفل في السلسلة الثالثة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده. يبقى معانا 7 عواميد 2 3 وسلاسل الارتفاع بنعتبرها عمود، يبقى 4 5 6 7. تاني يا بنات نشرحها تاني. انا عملت اخر سلسلة حشو وعملت ال5 سلاسل اهو. المجموعات دي 7 مجموعات. هنا ارتفعنا في السطر ال17 ارتفعنا 3 سلسلة وعملنا 3 عواميد، يبقوا 4. لازم يبقوا 7، المجموعة دي لازم تبقى 7. العمود الاولاني هنا
هعمل فوقيه 2، العمود اللي بعده هعمل فيه عمود، يبقى كده 3 ومعايا 4 يبقوا 7. هقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع. هرتفع للسطر ال18 3 سلسلة، هعمل في العمود اللي بعد السلاسل عمود، وفي العمود ده كمان عمود. العمود الأخير هعمل فيه تزايد عمودين بالشكل ده. 5 سلسلة، 3 4 5. هنزل في الفراغ اللي بين غرزة الحشو والتانية وهعمل غرزة حشو، وبعدين 3 سلسلة. ده شغل الأناناسة بيقل كل مدى، يعني هتلاقوه بيقل، غرز الحشو هتلاقيها بتقل من سطر للتاني. 3 سلسلة، بعدين غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو. السطر ده معانا كم غرزة حشو؟ 1 2 3 4 5 6 7. هنعمل 5 سلسلة، 3 4 5. هنيجي هنا المجموعة دي اللي هي 7 عواميد، هنعمل تزايد في أول عمود وآخر عمود، يبقى معانا 9 عواميد. هنا أول عمود هنعمل فوقيه عمودين، العمود التاني فوقيه عمود، العمود التالت فوقيه عمود، العمود الرابع فوقيه عمود، الخامس فوقيه عمود، السادس فوقيه عمود، السابع فوقيه 2. ما نعدهم نلاقيهم 9. و5 سلسلة، 3 4 5، وننزل في الفراغ بغرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو لحد ما نخلص اخر فراغ هنعمل فيه غرزة حشو. بعدين 5 سلسلة، العواميد دول هنعمل تزايد في اول عمود واخر عمود، والباقي كل عمود فوقيه عمود. نمشي بالشكل ده لحد ما نخلص السطر ال18 ونشوف هنقفله ازاي، ونبتدي السطر 19 ان شاء الله. وصلنا لنهاية السطر ال18. هنعمل دي اخر غرزة حشو، هنعمل 5 سلسلة، 3 4 5، وهنيجي في العمود ده هنعمل عمودين تزايد فيه عشان نكمل المجموعة. العمود ده فوقيه عمود، والعمود ده فوقيه عمود، وبعدين هنقفل في تالت سلسلة ارتفاع كده. يبقى معانا 9 عواميد زي كل مجموعة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. السطر ال19 نرتفع 3 سلسلة، هنعمل فوق العمود الأول عمود، فوق العمود التاني عمود، فوق العمود التالت عمود، وهنيجي في آخر عمود هنعمل تزايد. يعني السطور دي شبه بعض على فكرة، بس بتختلف الأعداد، بس تكنيك الشغل واحد. يعني 2 3 4 5، 5 سلسلة، وهنزل في أول فراغ بين غرزتين الحشو هعمل حشو 3 سلسلة. خلاص انتوا عارفين بقى طريقة الشغل بتاع الأناناسية. 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ. هتلاقوا المرة دي معانا كام غرزة حشو؟ 1 2 3 4 5 6. هنعمل 5 سلسلة، 2 4 5، ونيجي في أول غرزة برضو دول 9. هنعمل في أول عمود تزايد وفي آخر عمود تزايد، يبقى معانا 11 عمود اهو. أول واحد هنعمل فوقيه 2،
العواميد اللي بعد كده كل عمود فوقيه عمود، التالت اهو، والرابع، العمود الخامس فوقيه عمود، العمود السادس فوقيه عمود، العمود السابع فوقيه عمود، التامن فوقيه عمود، التاسع فوقيه اتنين. بالشكل ده 5 سلسلة، وهننزل في الفراغ بين غرزتين الحشو نعمل حشو، نعمل شغل السلسلة زي شغل الأنسية زي اللي اتعودنا عليه، نخلص ونعمل غرزة، نعمل 5 سلسلة، ونعمل المجموعة دي اللي هي 9. هنعمل تزايد في أول عمود وتزايد في آخر عمود، وكل عمود في الوسط هيبقى فوقيه عمود، يبقوا 11 عمود في الآخر. ونكمل بالشكل ده لحد اما نخلص السطر ونشوف هنقفله ازاي مع بعض ان شاء الله، ونبتدي السطر 20. وصلنا لاخر السطر 19، نفس تكنيك الشغل برضو، هنعمل 5 سلسلة، وهنيجي في اول عمود هنا هنعمل تزايد 2، وبعدين كل عمود فوقيه عمود، وبعدين هقفل في تالت سلسلة ارتفاع، هرتفع 3 سلسلة للسطر 20، هعمل فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود، والعمود الأخير هعمل فيه تزايد، يعني 2 سلسلة 2 عمود، وبعدين هعمل 5 سلسلة، وهنزل في أول فراغ يقابلني بين غرزتين حشو 3 سلسلة، غرزة حشو، 3 سلسلة، غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة، غرزة حشو، 3 سلسلة، غرزة حشو. كده يبقى معانا كام غرزة حشو؟ 1 2 3 4 5، وبعدين 5 سلسلة 3 4 5. هنيجي المجموعة دي كان فيها 11 2 4 6 8 10 11، هنعمل في أول عمود تزايد 2، وهنا تزايد برضو هيبقى 2 عمود، والباقي فوق كل عمود عمود. بعد كده نعد المجموعة نلاقيها 13 عمود، عمود فوق العمود، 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 واخر عمود فوقيه 2. نعدهم كده 2 4 6 8 10 12 13. هو ده النظام اللي هنمشي عليه طول السطر. 5 سلسلة، وننزل في الفراغ اللي بين غرزتين الحشو ونعمل غرزة حشو، 3 سلسلة، غرزة حشو، نخلص الأناناسية ونعمل 5 سلسلة. وهنا في مجموعة العواميد تزايد في أول عمود 2 عمود، وفي آخر عمود 2 عمود، والباقي كل عمود فوقيه عمود، والمجموعة 13 عمود، بعدين 5 سلسلة، وهكذا. ونتقابل إن شاء الله وإحنا بنقفل السطر 20 وبنبتدي السطر 21. وصلنا لآخر السطر 20، عملت آخر 5 سلاسل. هنيجي في العمود ده نعمل تزايد 2 عمود، وبعدين كل عمود فوقيه عمود، كل عمود فوقيه عمود، وبعدين نقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بمنزلقة، وبعدين نرتفع 3 سلسلة للسطر 21،
هنعمل فوق كل عمود عمود اهو، فوق ده كمان عمود، فوق العمود عمود، فوق العمود عمود. التزايد بقى اللي بنعمله في اخر عمود، هنعمل عمود 2 سلسلة عمود في نفس المكان. يعني احنا كنا بنعمل تزايد 2 عمود بس، دلوقتي بقى عمود 2 سلسلة عمود، 5 سلسلة، 3 4 5. يعني يعتبر هو ده الاختلاف الوحيد اللي في السطر 21. 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة غرزة، لا خلاص كده. هنشوف بقى كده كام غرزة حشو معانا، 1 2 3 4، 4 غرزة حشو. هنعمل 5 سلسلة، 3 4 5. هنيجي في اول عمود اللي بنعمل فيه تزايد، بنعمل فيه 2 عمود، لا هنعمل عمود 2 سلسلة عمود، عمود 2 سلسلة عمود بالشكل ده. وهنيجي في بقية العواميد هنعمل فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود، فوق كل عمود عمود، والعمود الأخير هيبقى عمود 2 سلسلة عمود بالشكل ده. هو ده اللي احنا هنمشي عليه السطر ده. الاختلاف الوحيد ان التزايد بعد ما كان 2 عمود بقى عمود 2 سلسلة عمود، وبقية العواميد كل عمود فوقيه عمود. وهنيجي نعمل 5 سلسلة، وننزل في اول فراغ يقابلنا بغرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، بعدين 5 سلسلة. العمود الاول عمود فوقيه عمود 2 سلسلة عمود، وبعدين بقية العواميد كل عمود فوقيه عمود، واخر عمود هيبقى فوقيه عمود 2 سلسلة عمود. ونكمل بالشكل ده لحد ما نخلص السطر. نتقابل واحنا بنقفل السطر 21 ونبتدي السطر 22 ان شاء الله. وصلنا لنهاية السطر كام، 21. مش كده يا بنات 21 ولا ايه؟ هنعمل في اول عمود هنا عمود 2 سلسلة عمود، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، وعمود فوق العمود. بعدين هنقفل في تالت سلسلة ارتفاع، هنرتفع 3 سلسلة، نرتفع ال3 سلسلة للسطر 22. هنعمل عمود فوق العمود ده، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، هنرتفع 3 سلسلة للسطر 21، 1 2 3. بعدين العمود اللي بعده هعمل فوقيه عمود، العمود اللي بعده فوقيه عمود، العمود اللي بعده عمود فوقيه عمود، العمود اللي بعده فوقيه عمود، العمود اللي قبل الاخير والاخير هعمل في كل واحد عمود بس مش هقفله الاخر، هخلي منه لفة على الابرة عشان اقفلهم مع بعض. ادي عمود وسبت لفة على الابرة،
الاخير برضو عمود وسبت لفة على الابرة، وبعدين هقفلهم مع بعض. هعمل 2 سلسلة وهنزل في نفس العمود الاخير ده هعمل فيه عمود كمان بالشكل ده. 5 سلسلة، 3 4 5، وهنزل في الفراغ هعمل غرزة حشو. 3 سلسلة وهنزل في الفراغ بغرزة حشو. 3 سلسلة هنزل في الفراغ بغرزة حشو. 3 سلسلة وغرزة حشو في الفراغ. كده معايا كم سلسلة، كم غرزة حشو في السطر ده؟ 1 2 3 4، 4 غرز حشو. بعدين 5 سلسلة، 2 3 4 5، وبعدين الغرزة الأولانية هعمل فيها عمود، 2 سلسلة، والعمود في نفس العمود هعمل عمود كمان بس مش هقفله، هسيب منه لفة على الإبرة. العمود اللي بعده هعمل عمود واسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين هقفلهم مع بعض بالشكل ده. وبعدين بقية العواميد هعمل فوق كل عمود عمود اهو، عمود فوق العمود. ده النظام اللي همشي عليه طول السطر، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود. العمود اللي قبل الاخير هعمل فيه عمود واسيب منه لفة على الابرة. العمود الاخير هعمل فيه عمود واسيب منه لفة على الابرة، وبعدين هقفلهم مع بعض. بعدين 2 سلسلة وعمود في العمود الاخير كمان بالشكل ده. وبعدين 5 سلسلة، وهكرر غرزة حشو في الفراغ، وبعدين 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ. بعدين 5 سلسلة. العمود الأول هعمل فيه عمود واسيب منه لفة على الإبرة. لا، العمود الأول هعمل فيه عمود وبعدين 2 سلسلة وبعدين عمود واسيب منه لفة على الإبرة، والعمود التاني هعمل فيه عمود واسيب منه لفة على الإبرة واقفلهم مع بعض. وبعدين اشتغل بقية العواميد، وبعدين اجي على العمود الاخير هعمل فيه العمود اللي قبل الاخير هعمل فيه عمود واسيب منه لفة على الابرة. وبعدين العمود الاخير هعمل فيه عمود واسيب منه لفة على الابرة واقفلهم مع بعض. وبعدين 2 سلسلة، عمود في العمود الاخير. واشوفكم واحنا بنقفل السطر ده ونبتدي السطر 22 ان شاء الله. خلصت او وصلنا لنهاية السطر، نقفله مع بعض او نعمل النهاية مع بعض. هنيجي في العمود ده هنعمل عمود، 2 سلسلة، عمود في نفس الغرزة ونسيب منه لفة على الإبرة. العمود اللي بعده نعمله نسيب لفة على الإبرة وبعدين نقفلهم مع بعض. وبعدين فوق كل عمود عمود، كل عمود فوقيه عمود، وبعدين نقفل في غرزة تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ننزل تحت دي وتحت اللفة التانية كده، انا نزلت تحت حرف الفي بتاع السلسلة علشان يبقى شكلها كويس واحنا بنقفل. هنرتفع 3 سلسلة للسطر 22. هنعمل عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود. وبعدين هنيجي في العمود ده هنعمل عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين عمود في اللي بعده ونسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين نقفلهم مع بعض. وبعدين 5 سلسلة، 3 4 5، ونروح للعمود الأخير نعمل فوقيه عمود بالشكل ده.
ده النظام اللي انا هعمله دلوقتي، ده النظام اللي هنمشي عليه بقية السطر. 5 سلسلة، 2 3 4 5. هنروح للفراغ نعمل فيه غرزة حشو، 3 سلسلة، الفراغ غرزة حشو، 3 سلسلة، الفراغ نعمل فيه غرزة حشو. دلوقتي بقى معانا في السطر ده 3 غرز حشو. نعمل 5 سلسلة، 2 4 5. وبعدين نروح للعمود ده هنعمل فوقيه عمود، وبعدين 5 سلسلة، 3 4 5. العمود اللي بعده هنعمل فيه عمود ونسيب منه لفة على الإبرة. العمود اللي بعده هنعمل عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، نقفلهم مع بعض. نكمل بقية العواميد بتاعتنا عادي، كل عمود فوقيه عمود، كل عمود فوقيه عمود اهو، كل عمود فوقيه عمود. لحد ما نوصل لاخر عمودين قبل السلاسل. عمود هنعمل فيه عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، العمود اللي بعده هنعمل فيه عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، ونقفلهم مع بعض. نعمل 5 سلاسل، 3 4 5، ونروح نعمل عمود فوق العمود الأخير ده بالشكل ده. هنكمل 5 سلاسل، غرزة حشو فوق في الفراغ، 3 سلاسل غرزة حشو في الفراغ، 3 سلاسل غرزة حشو في الفراغ، بعدين 5 سلسلة. نيجي نعمل عمود فوق العمود الأولاني، وبعدين 5 سلسلة، ونروح للعمود ده هنعمل فيه عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، العمود اللي بعده عمود ونسيب منه لفة على الإبرة ونقفلهم مع بعض. كمل العواميد بتاعتنا عادي، ونيجي لحد العمود الأخير قبل السلاسل واللي قبل الأخير هنعمل عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين عمود ونسيب منه لفة على الإبرة ونقفلهم مع بعض. فوق السلسلتين دول هنعمل 5 سلاسل، فوق العمود هنعمل عمود، وهنمشي كده طول السطر. واشوفكم واحنا بنقفل السطر 22 ونبتدي 23 ان شاء الله. هنقفل مع بعض او هنخلص مع بعض السطر 22. هنيجي في اول عمود نعمل عمود، 5 سلسلة، 3 4 5. وبعدين العمود اللي بعده نعمل عمود ونسيب لفة على الإبرة، العمود اللي بعده نعمل عمود ونسيب لفة على الإبرة، وبعدين نقفلهم مع بعض. بعد كده عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، عمود فوق العمود، ونقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. انزل تحت الفتلة الأولى أو اللفة الأولى واللفة التانية من السلسلة، وأسحب وأقفل بمنزلقة السطر. السطر 23 هرتفع 3 سلسلة، وانزل في العمود اللي بعده اعمل عمود، العمود اللي بعده هعمل عمود، وبعدين العمودين دول هقفلهم مع بعض، عمود فوق العمود وعمود فوق العمود، كل عمود سبت منه لفة على الإبرة، وبعدين اقفلهم مع بعض. 5 سلسلة، 3 4 5. هروح للعمود ده هعمل فوقيه 3 عواميد مع بعض، او 3 عواميد في نفس الغرزة، 3 عواميد في نفس الغرزة. وبعدين 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هنزل في الفراغ اعمل غرزة حشو، 3 سلسلة، هنزل في الفراغ اعمل غرزة حشو، 5 سلسلة، 3 4 5. هاجي في العمود ده هعمل فوقيه، ده النظام اللي انا همشي عليه طول السطر. هاجي في العمود ده اعمل 3 عواميد في نفس الغرزة، التاني التالت.
بالشكل ده. هعمل 5 سلسلة، 2 3 4 5. هاجي للعمود ده اعمل فوقيه عمود واسيب منه لفة على الابرة، العمود التاني اعمل عمود واسيب منه لفة على الابرة واقفلهم مع بعض، وهشتغل بقية العواميد. كل عمود فوقيه عمود، كل عمود فوقيه عمود، وبعدين الاتنين اللي قبل السلاسل كل عمود هعمل فيه عمود واسيب منه لفة على الابرة، العمود التاني اسيب عمود واسيب منه لفة على الابرة واقفلهم مع بعض. 5 سلسلة، 3 4 5. العمود ده هشتغل فوقيه 3 عواميد، ادي 1 التاني التالت. 5 سلسلة، 3 4 5. واجي اعمل فراغ غرزة حشو فوق في الفراغ، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ، هيبقى معايا اتنين غرزة حشو في السطر ده. وبعدين 5 سلسلة، العمود ده هعمل في فوقيه 3 عمود، وبعدين 5 سلسلة، وبعدين العمود الاول هنا هعمل عمود واسيب منه لفة على الابرة، العمود التاني هعمل عمود واسيب منه لفة على الابرة واقفلهم مع بعض. اكمل عواميدي كلها، كل عمود فوقيه عمود لحد العمود اللي قبل الاخير والاخير هشتغلهم مع بعض، عمود واسيب لفة على الابرة، عمود واسيب لفة على الابرة واقفلهم مع بعض. 5 سلسلة، العمود ده هشتغل فوقيه 3 عمود، وهكذا نخلص لحد ما نخلص السطر ونشوف هنقفله مع بعض ازاي، ونبتدي السطر 24 ان شاء الله. هنشتغل اخر السطر 23 مع بعض. هنيجي فوق العمود ده هنعمل 3 عمود، 3 عمود، وبعدين 5 سلسلة، 3 4 5. هنيجي في العمود ده هنعمل عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، العمود اللي بعده نعمل عمود ونسيب منه لفة على الإبرة ونقفلهم مع بعض. عمود ده فوقيه عمود، عمود ده فوقيه عمود، وبعدين هقفل بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع، انزل تحت اللفة الأمامية واللفة الخلفية كده، واسحب الخيط واقفل بمنزلقة بالشكل ده. السطر 24 هنرتفع 3 سلسلة، هنعمل فوق العمود ده عمود، بعدين العمود اللي بعده واللي بعده هنشتغلهم مع بعض، عمود ونسيب لفة على الإبرة، نروح للعمود الأخير نشتغل عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين نقفلهم مع بعض. 5 سلسلة، 2 3 4 5. وهنيجي للعمود الأولاني، دول 3 عواميد، العمود الأولاني هشتغل فيه 3 عواميد، ادي 1 2 3. ده النظام اللي احنا هنشتغل عليه بقية السطر. العمود التاني هعمل فوقيه 1 سلسلة كده، العمود الأخير هشتغل فيه 3 عواميد اهو. يعني انا اشتغلت اول عمود فوقيه 3 واخر عمود فوقيه 3 وبينهم 1 سلسلة. نشتغل 5 سلاسل، 3 4 5. نروح للفراغ هنعمل فيه غرزة حشو الأخيرة اللي هي نهاية الأناناسية دي. نشتغل 5 سلسلة، 3 4 5. العمود الأولاني في ال3 هنشتغل فيهم 3 عواميد، 1 2 3. وبعدين هنعمل 1 سلسلة ونروح للعمود الثالث هعمل فوقيه 3 عواميد بالشكل ده. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. اروح للعمود الاولاني هشتغل فيه عمود واسيب منه لفة على الابرة، العمود التاني هشتغل فيه عمود واسيب منه لفة على الابرة، وبعدين هقفلهم مع بعض.
وبعدين هشتغل فوق العواميد دي، كل عمود فوقيه عمود، وبعدين العمود الاخير واللي قبل الاخير هشتغلهم مع بعض زي ما اتعلمنا بالشكل ده. هنكمل بقية السطر زي ما عملنا 5 سلسلة. العمود الاولاني فوقيه 3 عواميد في نفس العمود او نفس الغرزة، بعدين واحدة سلسلة، والعمود التالت هشتغل فوقيه 5 سلسلة، اقصد 5 سلسلة، وبعدين غرزة حشو في الفراغ، 5 سلسلة، 3 عواميد في العمود الاولاني، سلسلة، 3 عواميد في العمود التالت، 5 سلسلة. العمود الاول والتاني هشتغلهم مع بعض، وبعدين هشتغل بقية العواميد، العمود الاخير واللي قبل الاخير هشتغلهم مع بعض، وهكذا نكمل لحد نهاية السطر، ونشوف هنقفل السطر 24 ازاي ونبتدي 25 ان شاء الله. وصلنا لاخر السطر 24. هنعمل عمود فوق العمود، وبعدين عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، العمود التاني ونسيب منه لفة على الإبرة ونقفلهم مع بعض، بعدين عمود فوق العمود، واقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفاع، انزل تحت اللفة الأمامية، بعدين انزل تحت اللفة التانية كده، واسحب الخيط واقفل بمنزلقة. كده هبتدي السطر 25 ب3 سلسلة ارتفاع، وبعدين هشتغل في العمود ده عمود واسيب منه لفة على الإبرة، العمود اللي بعده هشتغل فيه عمود واسيب منه لفة على الإبرة واقفلهم مع بعض. 5 سلسلة، 3 4 5. هنيجي للعمود دول 3، هنيجي للعمود الأولاني هنعمل فوقيه 3 عواميد بالشكل ده، وبعدين هعمل 3 سلسلة، وهاجي في الفراغ اللي بين ال3 دول وال3 دول، كان في سلسلة بين ال3 عواميد دي وال3 عواميد دول، في واحدة سلسلة، الفراغ بتاعها هنزل اعمل عمود، بعدين 3 سلسلة، واروح للعمود الاخير في ال3 التانيين دول، العمود الاخير هعمل فيه 3 عمود بالشكل ده النظام اللي انا همشي عليه طول السطر. هعمل 5 سلسلة، 1 2 لا هعمل 3 سلاسل، وهروح للعمود ده، خلاص بقى ما فيش الأناناسية خلصت خلاص. هنعمل 3 سلسلة وهنروح للعمود الأول، هنعمل 3 عواميد بالشكل ده، وبعدين 3 سلسلة، الفراغ اللي بين المجموعة دي والمجموعة دي هعمل فيه عمود، 3 سلسلة، روح للعمود الأخير هعمل فيه 3 عمود، 5 سلسلة، 3 4 5. العمود الأول هشتغل فيه عمود واسيب منه لفة على الإبرة، العمود التاني عمود واسيب منه لفة على الإبرة، وبعدين اقفلهم مع بعض، هشتغل عمود، وبعدين العمودين اللي باقيين هشتغل عمود واسيب منه لفة على الإبرة، العمود اللي بعد كده عمود واسيب منه لفة على الإبرة واقفلهم مع بعض. 5 سلسلة، 3 4 5، وهاجي اشتغل 3 عواميد في العمود الاولاني، وبعدين 3 سلسلة، الفراغ ده هشتغل فيه 1 عمود، وبعدين 3 سلسلة، العمود الاخير هشتغل فيه 3 عمود، وبعدين 3 سلسلة هنا في المكان ده، وبعدين اكرر العمود الاول فيه 3، وبعدين 3 سلسلة، عمود في الفراغ، وبعدين 3 سلسلة، وبعدين 3 عمود في العمود الاخير، وهكذا لحد ما نخلص السطر كله، ونتقابل نشوف هنقفله ازاي 25 ونبتدي السطر 26 والاخير. ماشي يا حبايبي،
وصلنا لآخر السطر 25. بصوا يا بنات شلة الديفا. الشلة دي انا كنت واخدة منها جزء صغير، عملت بيه وردة مثلا او حاجة كده، يعني جزء صغير، او هي قربت يعني تقريبا مفرش هياخد شلة ديفا. وكده كده انا هوزنه وهقول لكم في مقدمة الفيديو ان شاء الله هو خد مني قد ايه، او وزنه قد ايه بالظبط. آه اخر السطر 25 هنقفله مع بعض. هنعمل في الغرزة دي 3 عواميد مع بعض، او 3 عواميد في نفس الغرزة، وبعدين 5 سلسلة، 2 3 4 5. نيجي في العمود ده هنسيب منه لفة على الإبرة، والعمود اللي بعده هنسيب لفة على الإبرة، بعدين نقفلهم مع بعض. بعدين نروح لغرزة لتالت سلسلة ارتفاع، بنزل تحت اللفة الأمامية واللفة الخلفية ليها علشان يبقى شكلها حلو واحنا بنقفل، واسحب الخيط واقفل بمنزلقة بالشكل ده. ده السطر 26 والاخير. هنرتفع 3 سلسلة، وهنعمل فوق العمود ده عمود، وبعدين 5 سلسلة، 3 4 5. هنيجي في الاول عمود هنعمل فيه 3، 2 3. بعدين هنعمل 4 سلسلة، 3 4. هنيجي للعمود ده هنعمل فيه 3 عواميد. ادي الاول، التاني، التالت. 5 سلسلة، قصدي 4، 3 4. ونيجي للعمود الاخير هنعمل فيه 3. هنيجي للعمود الاولاني ده، ده النظام اللي احنا هنمشي عليه. نيجي للعمود الاولاني ده هنعمل فيه 3 سلسلة، 3 عمود مع بعض في نفس الغرزة. يبقى انا كده وصلت مثلا الفستونة دي بالفستونة دي، مثلا لو سميناها فستونة، او المثلث ده والمثلث ده. 4 سلسلة. العمود ده هنيجي نعمل فوقيه 3 عمود في نفس الغرزة. 4 سلسلة، 2 3 4. وفي العمود ده الأخير هنعمل 3 سلسلة، 3 عمود، وبعدين 5 سلسلة، 3 4 5. ونيجي لأول عمود نعمل عمود ونسيب منه لفة على الإبرة، العمود اللي بعده عمود ونسيب لفة على الإبرة، العمود التالت عمود ونسيب لفة على الإبرة. يبقى كده قفلنا ال3 مع بعض. هنعمل 5 سلسلة، 2 4 5. ونيجي نكرر في العمود الاولاني هنعمل 3 عواميد، وبعدين 4 سلسلة. العمود اللي في النص ده هنعمل فوقيه 3 عمود، وبعدين 4 سلسلة، وبعدين العمود التالت هنا هنعمل فيه 3 عمود، وبعدين نروح على طول للعمود الاولاني في ال3 دول نعمل 3 عمود، وبعدين 4 سلسلة، 3 عمود فوق العمود ده، 4 سلسلة، عمود 3 عواميد فوق العمود الاخير ده العمود التالت، وبعدين 5 سلسلة، بعدين اشتغل 3 عواميد واقفلهم مع بعض، ونكمل السطر بالشكل ده ونشوف هنقفله ازاي ان شاء الله. وصلنا لاخر السطر 26 اهو. هعمل اخر مجموعة 3 عواميد بالشكل ده،
5 سلسلة، 3 4 5. هاجي في العمود ده هعمل عمود وهقفل السطر بمنزلقة في الغرزة دي، مش في سلاسل الارتفاع، في الغرزة دي، على اساس تبين ان هما مقفولين مع بعض زي ما قفلنا التلاتة دول مع بعض. بصوا بقى كده شكلها كأنها مقفولين مع بعض. كده خلصت المفرش الحمد لله. شوف ندخل ننضف الخيط. بالشكل ده. انا بقى هفك الكاميرا واحاول اصور المفرش مرة واحدة لانه الكادر ضيق قوي عليه. وهسيب لكم الصورة بتاعته. وكمان هتشوفوه في مقدمة الفيديو ان شاء الله، لسه هسجلها. ولو الفيديو عجبكم ياريت ما تنسوش لايك للفيديو. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد قريبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.